هو لحظه بس يا ابو الكباتن، يعني جمهور الاهلي شايف ان احنا عندنا مشكله في خط الدفاع، اشرف داري ورامي ربيعه ما بيعرفوش يطلعوا بالكوره، وشايفين الله اكبر ان اكرم توفيق لاعب عنده مشاكل كتير. ولو بصيت على الدكه كابتن عمرو السوليه في موسم الاعتزال، لو بصيت كمان جنبه كوكا عايز يحترف ومش عايز يلعب كوره، لو بصيت على احمد رضا هتلاقي الراجل جاي بديل لمروان عطيه، لو بصيت تاني على كابتن محمد مجدي قفشه الراجل فشل في توظيف كولر ان هو يبقى حمدي فتحي وادوار حمدي فتحي اللي كانت مع موسم كولر الاول. فكولر الله اكبر يعني خيش في لعيبه نص الملعب كلهم. فانت بتبص على اكرم توفيق وبتبص على امام عاشور وبتبص على مروان عطيه، دي تركيبه انت بتعتمد فيها على امام. طيب هل دي ثلاثيه تلعبك كره؟ لا. هل الاهلي بيلعب كوره بقاله سنه ونص؟ لا، الاهلي ما بيلعبش كوره بقاله سنه ونص، بس كل الحكايه ان كولر بيستخبى في شويه نتائج، وكل الحكايه ان الاداره كان بيبقى عندها نغمه ان احنا نطلع نقول ان كولر شغال وكولر، انما لما الراجل طلع شرد للفرقه وقال لهم ان احنا محتاجين صفقات وان ده ما ينفعش وان احنا محتاجين دعم واللي بيحصل ده عبث. هو نفس الدوري اللي احنا خسرناه ده، هو نفس الدوري اللي كولر ما كانش لاقي لعيبه ده، فاكر انت الدوري ده؟ عشان دلوقتي كل الناس ابتدت تنسى كل اللي حصل وبتلبس اللي بيحصل دلوقتي الكولر، لكن الواقع كولر مذنب طبعا، لكن الحقيقه ان في جزء كبير جدا يتحمله المجلس ويتحمله لجنه التخطيط عشان نوصل الفرقه للحال ده. فلما تقعد تبص على سكواد الاهلي وتقعد تبص على لعيبه الاهلي، لا، الاهلي محتاج لاعب يعرف يطلع بالكره من تحت، الاهلي محتاج لاعب في نص الملعب قادر على ربط الخطوط. لو تفتكر احنا بقالنا سنين اول مره نقعد في المعاناه دي، اول مره يبقى عندنا 2 مدافعين ما بيعرفوش يطلعوا بالكوره. قبل كده كنا بنلعب ايمن اشرف حتى لو عنده مساوئ كتير، لكن كنا بنلعبه علشان خاطر بيعرف يطلع بالكوره، فاكر انت؟ وطبعا حضرت انت فتره بدر بنون، وحضرت انت فتره محمد عبد المنعم، وحضرت انت فتره توظيف لعيبه نص ملعب كمساكين. طب ليه ما نوظفش حاليا احمد رضا كمساك؟ دي مشكله بالنسبه لي يلبسها كولر. ليه؟ عشان كولر ما حاولش ان هو يحل المشاكل اللي موجوده في الفرقه. فانا بالنسبه لي شايف ان كولر مذنب والاداره مذنبه، وطبعا لا ننسى ان اللعيبه مذنبه بشكل كبير، ولا ننسى ان كولر يحسب عليه ان زمام الامور والسيطره على الفرقه واضح ان هي راحت منه من فتره.